Coucou، عسلامة tout le monde، عسلامة beauté، ان شاء الله راكم ملاح، راكم لاباس. انا راني ça va الحمد لله. اللي اول مرة تدخلوا شاف قناتي ماذا بيا يشترك ويدير الجرس باش تلحقوا كاع ديالي، ومرحبا بلي دخلوا عند جديد، ان شاء الله تعجبكم القناة تاعي. شحال نديروا اليوم؟ اليوم حندير لكم على حساب تعليق تاع وحده خلاتي في تعليق، قالت لك حبت دير décapage. شوفوا ما فهمتش ولا décapage ولا les mèches. L'essentiel دوكا يخرج لكم هنا من تحت les produits اللي باش ديروا بهم les mèches ولا décapage اللي باش ما تحرقوش شعركم. وانايا mon expérience، يعني انايا بالتجربة ديالي خطيك من décapage، والله العظيم غير خطيك من décapage. Non seulement il va abîmer tes cheveux، وزيد بزيادة يخرج لك الشيب. Parce que دوك نقول لكم شنو la racine، كي ديروا décapage la racine تاع شعر تسخن، كي تسخن يطرطق الشيب، يولي عندكم الشيب بزاف. Ce qui fait انا je vous déconseille ديروا un décapage même chez une coiffeuse ولا كدا، خطيكم من décapage. انا عندي une astuce، انا مجربتها وانا درتها، astuce بزاف هايلة. شوفوا، elle va pas abîmer vos cheveux، ما تخسر لكمش وما تحرق لكمش شعركم، وديروها plusieurs fois ماشي مرة واحدة et tout ça. Bon، اولتها واش تحقوا كيما راكم تشوفوا هنايا ال Blondor، وتحقوا هذوك الحبيبات تاع بروتيين، حبيبات تاع بروتيين تاع Bioplex هاهم ليك هنايا مع le paquet تاع le Blondor كيما راكم تشوفوا فيه، وتسحقوا le Blondor و l'oxydant. L'oxydant ماذا بكم 30 volumes، و le Blondor مخير. Pour moi, mon expérience, je préfère ديرو تاع RP، parce que شفت بلي المنتوجات RP بزاف شابين، soit les réparateurs pour les cheveux، soit les kératines، soit alors RP دايرين Blondor و l'oxydant وينباعوا ب les doses. تروحوا عند، bon، انايا Rachid Cosmétique، comme على بالكم بلي نروح عنده نضل عنده، على بالي بلي Rachid Cosmétique يبيع ال Blondor و l'oxydant تاع الخارج ب les doses هكذا. Normal تجيبي حق 50000 Blondor وحق 50000 l'oxydant، bien sûr، parce que لازم يكونوا la même dose. واش ديري كي تدخلي الحمام؟ ماذا بك يكون الحمام سخون، تكون كاينه bien la vapeur، d'accord؟ كي يكون bien la vapeur خير من اللي ديري تحت ال casque وهذوك الصوالح. عبالكم بلي c'est démodé هذيك تاع ديري ال Blondor و l'oxydant تقعدي تحت ال casque. عبالكم حاجة، هذاك هو العدو تاع العدو تاع العدو تاع الشعر، هذاك هو اللي va casser، abîmer vos cheveux. انا ma sœur elle fait des mèches et tout ça، mais jamais ما دير les clientes ديالها تحت ال casque، soit تخليهم يروحوا الحمام في ديك la vapeur تاع الحمام يخرجوا لهم bien، soit تخليهم وحدهم يخرجوا لهم. قلت لكم قلت لك، bon، نعاودو نولوا الوصفة تاعنا. تسحقي Blondor، l'oxydant، shampoing. راني نخلي لك شامبوان من تحت تشوفي شامبوان المخير كاع. ديري شوية شامبوان، ديري شوية l'oxydant، ديري شوية le Blondor، وديري شوية حبيبات البروتيين. راكي تشوفي هذا ربعه صوالح قلنا: shampoing، l'oxydant، ال Blondor، والحبيبات تاع البروتيين. تشوفيهم هنا من تحت، تخلطيهم حتى يتجانسوا وتولي شغل رغوه هكذا، وتكوني انت déjà شمختي شعرك مليح، شمختيه بالماء et tout ça. ديري شغل حديري shampoing، mais ال shampoing هذا واش فيه؟ فيه قلنا ال Blondor، l'oxydant، الحبيبات تاع البروتين تاع Bioplex وال shampoing، d'accord؟ تديريهم في شعرك، تخصي normal شعرك تشمخيه tout ça، ديري رغوه به parce que دير لك رغوه في شعرك، parce que فيه le shampoing bien sûr. من بعد تخليه في شعرك، سمعي مليح، تخليه في شعرك حتى تكملي تحمامك، تكيسي وديري كاع صوالح tout ça. من بعد تشللي شعرك، كي تشلليه ديري له un bon masque. راني نخلي لك الماسك المخير كاع اللي مور ما ديري هاد العفسة لي ça va pas vraiment te casser les cheveux، ça va pas vraiment t'abîmer les cheveux. ديري له هاد le masque المخير كاع. من بعد واش قلنا؟ من بعد كيفاش ديريها؟ ما ديريهاش كل سمانه، ديريها خطره في 15 يوم. غوزي. سمحوا لي، غوزي جاها على الغناء، سمحوا لي. ديريها une fois par 15 jours، كل 15 jours ديريها، كل 15 jours ديريها حتى تتكليرسالك هذيك la couleur، تولي لك banane ولا تولي لك، voilà، تولي لك en principe تولي لك لون بناني. من بعد فما تيا لعبي بشعرك كيما حبيتي، يعني لعبي ب les couleurs كيما حبيتي. تحبي ديري ال blond، تحبي ديري ال gris، تحبي ديري les couleurs اللي حبيتيهم تقدري ديريهم، parce que علاش؟ la base تاع شعرك راكي درتيها banane، banane اللي باش تخرج les couleurs. Voilà، هذه هي. هذا ال commentaire تاع وحده. وحده ثاني قالت لي: حسينه، s'il te plaît، ديري لي un parfum مخير، un parfum شباب بزاف، un parfum il dure. شتي هذاك الفيديو اللي راني حطاتو تاع نيال، واني دايرة واحد le parfum اسمه، كيف اسمه غوزي هذاك le parfum؟ حتى غوزي ونسيتو. Beauty Life. Beauty Life Rouge، هذيك هي المخيره اللي تشد لك في حوايجك، تشد لك في الحوايج ديالك، تشد لك في la peau ديالك. ولا كاين كيما راكي تشوفي هنا تاع Black Black Opium. Black Opium. كاين تاني تاع Black Opium بزاف شابه. Bon، l'original ما نقولكش عليها parce que l'original دير من 2 ملايين وطلع، mais كاين ال copie والله غير elle est très bien réussie. انا شريتها مرة هذيك ال copie، شريتها 150 mille تاع Black Opium، وشدت لي وتشد في الحوايج، تشد في la peau تاني، elle est très bien. ولا Christian Dior، Christian Dior تاني، bon، ماشي l'original. كيما قلت لكم، les originaux تصيبوهم من 2 ملايين الفوق، على بالي بلي ما تقدريش، mais كاين les copies تاع هاد les parfums تصيبوهم بزاف شابين. Voilà، كيما تفاهمنا، en principe راني رديت على التعليقات. ان شاء الله غدوه ندير لكم review على واحد البروتيين يدير 30,000 تاع الترك هذاك، بتجربه تاعي انا كي جربته، ونقول لكم واش السلبيات تاعو، واش اللي يليق الشعر، واش مش شعري، tout ça tout ça. هذاك خلوه الفيديو تاع غدوه ان شاء الله. كيما على بالكم، انا دوك نولي نحط لكم فيديو بالخميس، الجمعة والسبت ولا قدرت، d'accord. شو نقول لكم؟ نعاود نفكرك ال décapage، les décapages كيفاش ديريه: ديري الشامبوان، ديري ال Blondor، ديري l'oxydant، ديري الحبيبات تاع Bioplex هذوك الصفر، هام ليك هنا تحت تشوفيهم، وال Blondor et tout ça، خلطيهم في طاسه ولا في un bol وديري في شعرك وخلي في شعرك. كي تكملي تغسلي وكاع، ما نقدرش نقول لك الساعة شحال et tout ça، بس ما تكملي كاع تحمامك et tout ça، شللي شعرك بالماء، ديري له un beau masque. وهذه العملية تقدري ديريها كل 15 يوم. هذا اللي حبت دير décapage، هو هذا c'est pas un décapage، هذا يقولوا له c'est un gommage، gommage décapage، d'accord؟ باش تفهموا، هذا c'est un gommage décapage. واللي حبت les mèches وقالت لي واش من ال produit تاع les mèches المليح، هاني حطيت لك هنا من تحت تشوفي les produits الملاح اللي ديري بهم les mèches. كاين هذاك تاع RP اللي راهو هنايا به ب l'oxydant، كاين تاع RP اللي راهو هنايا بال Blondor و l'oxydant، وكاين هذا تاني ال Blondor، يجو هكا صغار ينباعو، je crois 50,000 paquet. هادو هما بتجربتي انايا. ما نكذبش عليكم، انا je suis une fan تاع les couleurs et tout ça et tout ça. بديت ندير صبيغه à l'âge de 14، 14 سنة بديت ندير صبيغه. Alors ما نحكي لكمش، ما خليت ال rose، ما خليت الروج، ما خليت ال vert، درت كاع les couleurs تاع سيدي ربي، même les coupes درتهم كاع. كاش نهار نوريكم les coupes و les couleurs اللي درتهم ملي كان في عمري 14 سنه. Voilà، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ان شاء الله تكوني فهمتيني. الله غالب، ما عنديش Blondor و shampoing و l'oxydant وحبيبه تاع البروتيين. J'ai préféré نحط لك les vidéos هنا من تحت تشوفيهم واش من le produit المليح et tout ça. Voilà، مالا واش نقول لكم؟ تهلاو في روحكم البنات، ونتلاقاو غدوه pour un nouveau vidéo. وما تنساوش s'il vous plaît ديروا partage sur Facebook لا عندكم، ديروا j'aime باش يوصل لواحد اخرين، parce que بلا ما كان ما ديروش ال j'aime ما يروحش الفيديو، تقعدوا تشوفوا غير نتوما. Voilà، هذه هي. تهلاو في روحكم البنات، ونقول لكم مع السلامة حبوباتي، ونحبكم وتوحشتكم بزاف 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 بزاف، وتهلاو لي في روحكم وبالكوا على روحكم. وهاد la grippe اللي راهي تعرفوا، لازم تيزانات تيزانات تيزانات، وما كي تبراو من على 5 ايام، 6 ايام، ça dépend، غسلوا كاع فراشات ديالكم وغسلوا، يبدلوا les draps، غسلوا الفراشات باش هذاك المرض pouf نقيسوه في la poubelle. Voilà، مالا هيا نقول لكم مع السلامة حبوباتي، ونتلاقاو ان شاء الله الا كتب ربي pour une nouvelle vidéo. Au revoir les copines.